تشوفوا هذا عام ونص ما دارتش ليه ال nettoyage. تابعوا المراحل ديال هاد ال nettoyage كاملة وتشوف شحال ديال ال calcaire لقينا فيه، وتشوفوا la note واش كاينه ولا ما كايناش. راه ديال résistance راه ما كايناش la note، راه ما بقات. فاش كدوب هذيك la note كيتجمع هاد ال calcaire هذا، هذيك راه كتحارب ال calcaire وكتحارب الصدى، راه ضروري تكون. شوف شحال ديال ال calcaire لقينا فيه، يعني مسخ من الداخل. الانسان خاصو ديما يدير l'entretien ال chauffe-eau ديالو. وهاد البياسات اللي كتشوفوا فيهم راه ما كيحميوش من الضو، راه هادو كيحميو غير في ال filetage. هاد ال chauffe-eau هذا راه ديال 30 لتر، راه حكينا ليه بلاصة الفيكسيبلات وركبنا ليه دابا la note ديالو، والعام ديالو الجاي ان شاء الله دار له l'entretien ديالو. ما تنساش معاك شي متابعه للفيديو. هاد ال nettoyage اللي تنديرو ال chauffe-eau راه تيحميك نتايا اول حاجة من تفرقعش لك ال résistance، وما تجيكش الورقة ديال الضو غالية بزاف. وما تنساش معاك شي partage لهاد الفيديو هذا باش تعمل فائدة. واللي بغى يدير اي nettoyage راه مرحبا، راه حنا كاين المحمدية والنواحي ديالها، وكنديبلاصاو حتى لكازا، وراه ال nettoyage راه نقي، خدمة نقية. رقم الهاتف راه كاين في الشاشة وفي حتى الواتساب.